على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش مدندل سألتها بالله بكلمة عزيزة أرجوك يا دجاجة من فضلك تكلمي وقالت أرجوك ثم أرجوك مهلني دقيقة مهلني دقيقة لما مرز يستوي وقلت لها ما عاد يصير التفاهم بيننا على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش مدندل سألتها بالله بكلمة عزيزة Big wicket for the West Indies. It would have been desperate. Strikes again. He's on a phenomenal run of form. Subpar with their old cricket. Not this time.